بسم الله الرحمن الرحيم. سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. صدق الله العظيم. أو قصة في أواخر سورة القصص كانت تلفت انتباهي وكنت أفكر فيها، واتخذها الملحدون وسيلة للتشكيك. جميل. قصة قارون معروفة. نعم. كان من أغنى الأغنياء في زمن سيدنا موسى عليه السلام، ولكنه بغى عليهم، والله تبارك وتعالى آتاه من الكنوز ما إن مفاتحه نعم. لتنوء. ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة، يعني الأقوياء يعجزون عن حمل هذه المفاتيح، فما بالك بس. نعم. نعم. ما بالك بالخزائن وما فيها. الخزائن وما فيها نعم. من جواهر وأموال وذهب وغير ذلك. الله تبارك وتعالى كيف ختم هذا الرجل، عاقبة هذا الرجل ماذا كانت؟ فخسفنا به. نعم. وبداره الأرض. نعم. ورآه الناس، وطبعا قالوا الحمد لله أنهم لم يصبحوا مثله. نعم. لأن هناك فئة تمنت أن تصبح مثل نعم. قارون، الذين يريدون الحياة الدنيا. السؤال، الخسف نحن نعرف أنه ينتج عادة نتيجة زلزال مدمر يدمر مدينة أو قرية أو منطقة كبيرة جدا، أو نتيجة هزة أرضية، ولكن لا يمكن أن يحدث خسف ببيت وتحديد أو خسفنا به وبداره. نعم. سبحان الله. حضرني حديث للنبي صلى الله عليه وسلم يؤكد فيه، حديث صحيح يؤكد فيه أن من علامات الساعة سيكون هناك خسف ومسخ. نعم. أي أن حوادث الخسف سوف تكثر. والحقيقة عندما يعني وصلني خبر أيضا في عام 2013، خبر جديد في الولايات المتحدة الأمريكية، أن الأرض تنشق وتبتلع بيتا بمن فيه، بيتا فقط، بيت ممن واحد. حوله من البيوت بيت واحد بس، مساحة صغيرة 40 أو 50 متر. نعم. تنشق هذه الأرض وتبتلع هذا الإنسان بشكل مفاجئ. في فيديو معنا لهذا؟ نعم، يمكن عرض فيديو. أستاذ أيمن بعرض الفيديو رقم 2 إن شاء الله. فهذه الظاهرة، انظر هنا، هذه حفرة خسفت فقط. انظر هنا كان يوجد منزل، نعم. اختفى فجأة وغاص إلى يعني عمق 30 أو 40 مترا تحت سطح الأرض. سبحان الله. هنا خسف بسيارة فقط أو سيارتين، يعني سيارات تسير، ويعني بعض السيارات بشكل مفاجئ، يعني نعم. حتى لا يعني ليس هناك أي إنذار. سبحان الله. وهنا حفرة أخرى أيضا حدث فيها خسف. هنا انظر، يعني جزء من السيارة غاص في الأرض. نعم. وهذه في الولايات المتحدة الأمريكية وفي أوروبا، يعني مناطق لديهم. هنا أيضا مع السائق السيارة خسف، وهنا منزل خسف أيضا بجزء منه. سبحان الله. فهذه الظاهرة يقول العلماء إنها ظهرت حديثا، لم تكن معروفة في السابق. نعم. يعني لم يتعودوا أن يشاهدوا منزلا يخسف به أو سيارة أو مكان محدد نعم. يتم فيه الخسف يعني. ولكن ينتج بسبب انحلال الحجارة الكلسية تحت الأرض، التربة تنحل وتخلق فراغات. فتأتي هذه الأثقال، إذا كان لديك ثقل أو ما شبه ذلك في البيت، فتغوص تحت الأرض. سبحان الله. وهنا يعني ندرك أن الله تبارك وتعالى عندما قال فخسفنا به وبدار الأرض، نعم. يعني نحن نشاهد الصوت والصورة كيف أن هناك بيوت خسف بها بيت واحد فقط. نعم. مصداقا لكلام الله تبارك وتعالى جل في علاه. والإعجاز الآخر أن هذه الظاهرة تزداد الخسف، حتى إن العلماء يقولون إنك لا يوجد أي شيء، يعني الزلزال يمكن التنبؤ به، العاصفة غير ذلك. موضوع الخسف لا يمكن نهائيا أن تتنبأ به أو تعرف ماذا يحدث تحتك. يعني هو بيأتي بشكل مفاجئ مع الزمن.
نعم. يعني حتى أن الأرض والتربة تكون مدروسة هندسيا، ولكن مع عوامل الزمن ودخول المياه تحتها وتتأثر هذه التربة وتنحل، وبالتالي يحدث تجويف وتغوص. أي ثقل عليه يوم جاي نازل بيه على يمكن طول، أن ينخفض بيه على سبحان طول. الله. سبحان الملك. وهذا درس لنا أيضا، نعم. أن لا ننظر إلى أولئك الذين أعطاهم الله المال والشهرة وغير ذلك، أن نقتنع بما قسم الله تبارك وتعالى لنا. نعم. لأن كل من يعني يشتهي الدنيا مصيره مثل مصير قارون. نعم. قارون. نعم. لأن الدنيا زائلة. نعم. فينبغي أن يكون هدفك هو الله تبارك وتعالى.